Bonjour à tous, aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Donc في هذه la vidéo راح نديرو les décorations تاع رمضان. فكنستحقو un cutter, crayon stylo, une règle, les stylos brillants, des strass. تقدروا même تيوتيليزيو هادو les scotch, une lampe, la peinture. J'ai utilisé ça pour décorer. Une flamme brillant. نستحقو les papiers aux couleurs. وانا درت une recherche في جوجل باش ندي هادو الرسمات، هذا الهلال وهذه غيمة. خرجت هذه الغيمة وهذه الكتيبة تاع رمضان كريم باش نكتب بعد داخل الغيمة. وهادو زوج نجمات. Donc هيا نخدموهم. دركا نديرو الهلال. انا déjà خدمت هذا الهلال بال foam، خدمت درت له la peinture dorée. هذا ال pinceau نديرو من هذا ال côté، نزيدو من بعد نديرو من هذا ال côté مازال ما نكملوش. دركا نديرو، وهذا الصغيور درتو بال glitter. دركا نديرو واحد هذا الهلال اللي امبريميتو، درت له سكوتش منه، هذا لصقو فوق ال papier تاعنا. ندو لصقو هكا، وندو ال crayon نديرو le tour تاعو كامل. دركا نكملو نوريكم. هاوليكم ما كملتو. دركا نقطعوه بال cutter. دركا نقطعو كيما هذا ونعاود نكمل. دركا هنا كملت قطعت النحو. نقدروا نديروه argenté ولا اي couleur حابينها هكا، ولا تقدروا بال pistolet تلصقوا عليه بالليل ولا اي حاجه حاجه. انا ما درت واحد بالفلين باش نوريكم. علقتو دركا نكملو هذا. هاوليكم نشوفو من هذا ال côté. دركا نزيدو نديرو ال pinceau شوية من هنا. نجيبو la peinture. ندير une autre couleur vert. هكا نعاود نحوها ونلقاو انا راح ندير بلا règle باش يجو ملاح. كان يدير la règle. Donc هالي كيفاش نخليها تنشف نزيد فيها la deuxième. دركا نزيدو نديرو هادي نذوبيها ونحطو فيها نرسموها ونديرو داخلها رمضان كريم. نسقها ودركا نبداو نعاودو فوقها les traits. كملت قطعتها. دركا الهلال اللي درناه الاول راح نصبغو. دركا هذه الصبيغه باش نصبغو بها هذا الهلال les deux côtés. هكا ونخلوه ينشف، بعد نكملو نلصقوه. ثاني استخدمت النجمات، دركا راح نقطعهم وراح نصبغ كلش، مش راح نخليه ب les couleurs، راح نديرهم كامل doré و argenté. دركا نصبغهم ونعاود نوريكم. دركا راح نصبغ النجمات بال doré. عليكم ما كملت لصقتهم بزاف شابين ولا حنا نزيد درت ناد. دركا كيما باش تبان. دركا نروحو لل deuxième idée. باش يبقاو شادين لي هكا، باش يبقاو هكا واقفين. درك نزيدو نصبغو bouchon تاع القرعة تاع ما la même couleur ونلصقوه هنا من تحت. La fin de cette vidéo, j'espère que عجبكم les idées اللي عطيتهم لكم رمضان، ورمضان كريم كامل الناس. في la fin de cette vidéo, n'oubliez pas de liker et d'abonnez-vous et ciao.